السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنعرفوا التيست مود ديال ماكينه الصابون سامسونج. الطريقه كنوركو على رانساج واصفراج دقه واحده، وكنوركو على البوطون ديال مارش. كيشعلونا البوطونات كاملين، كنبقاو موركين على البوطونات بجوج، رانساج واصفراج، كيطفى لنا كلشي. كندورو سيليكتور حتى كنقراو تيست، كنوركو على بلاي، كيدور لنا الموتور يمين ويسار اتجاه بجوج. دونك الموتور في حاله ديال التصبين راه خدام، كيدور يمين وكيدور يسار كما غتشوفوا. ها هو تيدور على اليمين وكيدور على اليسار، الدورات ديالو مزيانين. دابا غنشوفوا الماء، الطريقه كيفاش كتدخل الماء. غنوريكم على بوطون ديال طومبيراتور دقه واحده، كتدخل لنا في المرحله الاولى كما كتشوفوا. الماء كيدخل في الاتجاه الاول، الباك الاول. وغنعاودو غنوريكو على لا طومبيراتور هي النيت، غنوريكو عليها مره ثانيه باش غتدخل لنا من الباك الثاني. دابا راه كتدخل من الباك الاول، غنشوفوا انه الماء كيدخل مزيان، ما كاين حتى مشكل. غنعاود نوريك، انا عاودت وريت الماء كيدخل من الباك الثاني. دونك الالكتروفان بجوجهم خدامين بجوج. الماكينه كدور يمين يسار. في هاد الحاله الموتور الحاله ديال التصبين والالكتروفان بجوجهم خدامين مزيان. دابا غنتيستي ريزيستونس، غنوريك واحد جوج مرات على هاد البوطون هدا. غيبان لنا ان ريزيستونس كيسخن، الماء كيسخن مزيان. في هاد الحاله ريزيستونس خدامه، كون كانت ما خداماش غطلع لنا شي ايرور. دابا بقى لنا فيدونج، غنوريك على رانساج وغنشوف الماء واش كيخرج ولا لا. شوف البومبا واش خدامه كما كتشوفوا هنا كنشوفوا ان البومبا خدامه مزيان، الماء تيخرج. دونك في هاد الحاله البومبا عندنا مزيان، الالكتروفان مزيان، لا ريزيستونس مزيان. شنو بقى لنا؟ بقى لنا نتيستيو الموتور في التنشاف. غنوريكم على بلاي، بحال غنوقفوا كندوروا السيليكتور، غيطلع لينا هنا سبين انها كتعني نشاف. وكنوريكم على بلاي، غيبان لنا السرعات، جميع السرعات ديال التنشاف غيتيستاو كما غتشوفوا. الطريقه زوينه وسهله باش كتعرف واش لاكارت خدامه ولا ما خداماش، ولا الموتور اللي فيه الديفو. المهم كتيستي البياز وكتشوفوا واش خدام ولا ما خدامش بهاد الطريقه هادي. دابا كنتظروا يبدا في الصوراج. ها هو كما كتشوفوا صوت لنا السرعه 400 و600 و800 وصل ل 1000. دابا هو في 400 تور في الدقيقه كيف ما كتشوفوا هنايا. لافيشور تيقول لك 1000 دوره. هنا كنتاكدوا من الموتور والسنسور ديال الموتور راه خدامين بجوج. مازال لنا كيتيستي غير في 400 دوره. دابا ها هو كما كتشوفوا نقص ل 600 دوره. دابا 600 دوره، خاصو يكمل لنا حتى 1000. ملي كيوصل 1000 كنعرفوا ان السنسور ديال الموتور راه مزيان وحتى الموتور مزيان. في هاد الحاله كنتاكدوا ان الموتور راه خدام في التصبين وحتى في التنشاف. كما كتشوفوا هي دابا 800 دوره، الموتور كتزاد السرعه ديالو، خاصو دابا يوصلنا ل 1000 وكنتاكدوا من الموتور مزيان. ها هو كتشوفوا دابا هو في 1000 تور في الدقيقه بار مينيت صافي. في هاد الحاله انا كنتاكدوا ان الماكينه خدامه مزيان، دخلات الماء خرجات الماء، الموتور كيدور يمين يسار،
تنشاف السرعات ديالو كاملين، لا ريزيستونس مزيانه، لا سون ديال ريزيستونس مزيانه. دونك جميع المكونات ديال هاد الماكينه خدامه، مكونات بعدا الالكترونيه. وكما تلاحظوا حتى الميكانيكيه راه خدامه. وكنشكركم بزاف. وكنتمنى من المشاهدين كاملين والمعلمين كاملين الاشتراك في القناه ديال بريكولاج تماره اللي كتهم بالخصوص الالكتروميناجي. وديما ان شاء الله غيكون الجديد في القناه بما يخص الماكينات والثلاجات والفرارن ديال الضوء ديال الغاز وجميع المكونات الالكترومنزليه. وشكرا.